هاي، ازيكم؟ عاملين ايه؟ بما ان البنات كلهم بيحبوا على طول يجددوا في شعرهم وشكلهم، فقررت اعمل الفيديو ده عشان البنات اللي شعرهم بيبقى ستريت بيقولوا كان نفسي يبقى كيرلي، والبنات اللي شعرها كيرلي كان نفسي يبقى ستريت. فهنبدا الاول بالبنات اللي شعرها ستريت. هعمل حبه ضفاير كده في الشعر، هروح اغسل شعري واجيلكوا على طول. انا دلوقتي غسلت شعري، المفروض هسرحه. هسلكه كويس جدا. هو الاحسن ان احنا نسرح شعرنا بمشط خشب، بس انا دلوقتي مش لاقيه مشط الخشب بتاعي، فبسرحه بالفرشه العاديه. والاحسن برضو ان احنا نسلك شعرنا من تحت لفوق عشان ما يتقطعش معانا واحنا بنسرح. انا قسمته نصين، قسمت شعري نصين عشان يبقى اسهل. بعد ما سلكته انا هعمله ضفاير، مش عايزاه يبقى مكسر قوي، فانا هعمله ضفيرتين بس اهو. امسك الاول الجزء ده، ضفره، تضفري وتشدي، ضفري وشدي، كل ما تبقى ضيقه كل ما يبقى الكيرلي اكتر. بس دي اول ضفيره. بحاول اقسمه كله قد بعضه. اعمل ضفيره واشد. بتسيبيه شويه، بتسيبيه كام ساعه كده لحد لما الضفاير تثبت، عشان اول ما تفكيه تلاقي النتيجه على طول. انا دلوقتي عاملاه بالليل، فاول ما هصحى الصبح هفكه على طول واوريكم بقى اعمل ازاي. صباح الخير، انا خلاص هفك الضفاير دلوقتي. شوف بقى شكله بقى عامل ازاي، ربنا يستر. شعري قصير فك كله مره واحده. لا انا على طول من المرحله دي كيف شعري يكسفني قوي. القصة مفرودة وشعري مش مفرود، بس عادي. هي دي شكل اللطيف في الاخر. انا بحب شكله كده جدا. لما بكون عايزه اريحه شويه ما اعملوش عشان بيبوظ بصراحه من كتر ما بعمله. بعمل الحركه دي على طول، بحب دي قوي. ممكن بدل دي بحبها قوي برضو. انا بحب الم نص شعري والنص التاني يبقى يتساب براحته كده. بس كده، وبنزل بيه كده عادي جدا. شكله بيبقى مختلف، تغيير، بزهق من كتر ما بعمله بصراحة. بس كده. الفيديو كله بس كده. ان شاء الله الفيديو الجاي بقى، الفيديو الجاي اكتبولي في الكومنتات، الفيديو الجاي عايزينه يكون عن ايه.